كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ اموركم هانيه؟ اش تعاودوا؟ كلشي بخير؟ صحيحتكم؟ مبروك عواشركم يا ربي، رمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتو الصحيحة ان شاء الله وطولة العمر. ايوا اش غنقول لكم، خصكم اليوم مشات ضربه تحطوها رفقه سهريه، كسيت ولدي شريت له واحد اللبيسه عقدت الحال بنادم راكم عارفين. يلا يحيد عليا داكشي بتيساع، شكون داكشي شوية ناقص، ماشي بحال هذا. المهم خديت واحد اللبيسه على قد الحال، حيدتو عليا. نشوفو شنو معكم شنو شريت ليه، شي يقول لي الراي ديالو. الزوينة فيها 3 pièces. درت له هاد الجاكيطه 3 pièces، ها هي. باردة ما سخونة بحال هكا. دابا اصلا غادي يجي الربيع تقدري تبقاي تلبسيها ليه، هاد خصوصا الجيلي زوين عجبني تلبسيها ليه مع اي حاجة. مازال نشري ليه شي جبادور ولا شي جليبيبه زوينين، ال qualité ديالهم فنه. سريويل ها سريويل بحال الجاكيط. حويجات الوليدات حويجات البنيات على مزيناتهم، خصوصا البنات تيحمقوا هاد الكسيوات لاغوبات حمقوني. تما راه عيانه ضرني الحلاقة ضرني البرد اللهم كدم شحال. ايوا مشيت عند مول العطور خديت ليا، المهم تيبيع كلشي واعي، تيبيع المكياج تيبيع كلشي. خديت شفتو السيار، خديت هذا وهذا نجربهم تا هما. ايوا خديت هاد المصحف، بسم الله، خديت المصحف عاجبيني هادوك، راه عاجبيني دوك اللي تكونوا فيهم الصلايه و ديك اللعيبات ديالو. خديت هادي على قدي، اصلا عندي صلايات في العبايات وداكشي. شوف هذا مزوينات يا ربي، دخل لينا بالرزق يا ربي وتيسير. خدت ليه هاد اللعيبة هادي تقرا قران ولا هذا زوين هادشي فني. شوف دايرين واحد السميات دايرة شي واعرين فني ديال العبار، ولكن يا ساتر موت على الريحة تسطع. هادشي الله يجعل شي بركة. المهم فرحانين برمضان والله يوصلنا عليه بخير وقدرنا عليه وعلى صيامه يا ربي وعلى صلاتو. اهم حاجة هو القران، وبلا ما يصلي صلاتو من الكوزينة والشقا وسيرو جيب داكشي راه ما تيساليش، الشهر تيسالي وما تيلقانا. الله يسمح لنا درنا فيه والو، حاولوا نزيرو ريوسنا وربي قدرنا يا ربي يا سيدي ربي العلي الحبيب، ختم القران ديالنا يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين. كنت غنقول لكم كلشي وقع له بحال، انا ما عرفتش وليت نسال واحد الدرجة اتي دماغي بعض المرات تنحس بيه تيوقف غير بوحدو، ما تنبقاش عاقلة نحط الحاجة ونبقى نقلب عليها. ما عرفتش، هي من واحد الناحية مزيانه تتنساي شي حوايج خاصك تنسايهم، ولكن لدرجة الا ما تولي تنساي سوارتك، تنساي تليفونك، تنساي فلوسك. بعد ما تحط الحاجة والله العلي العظيم انك تحط واحد الفلوس تقلب عليهم، نقلب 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 نقول ما عرفت فين مشاو، ما عرفتش واش خسرتهم، ما عرفت واش حليت البسطام لقيتهم في واحد البسطام، داك البسطام خشي وسط الحوايج. ما عرفتش واش ال tension واش السكر واش الزهايمر. الله يدير شي تابوت تاع الخير وصافي. والله العلي العظيم لا ولا فيا واحد النسيان مبقاش عارفه راسي فين باغا نمشي. لا اله الا الله وصافي. ايوا وشركم مبروكه وباش ما تمنيتو يا ربي العلي الحبيب. واللي كمل الفيديو حتى لهنايا نتمنى يدير لي like و partage. الله يجازيكم بخير والله يكبر بكم وتنشكركم. الله. الله يسهل على كل واحد يا ربي العلي.